mais مختلفين, c'est des laboratoires différents. Et bien sûr les autres marques, il faut toujours savoir معناتها الباسونت كي يزرقوا لها ماذا بيا تعرف شنو هي المارك اللي زرقت لها bien sûr. Donc كيفاش تصير العملية l'injection de botox, هي ça peut se faire même entre midi et deux. معناتها ساعات les patientes تبدا في البوست ديجني نتاعها في وقت تمشي تفطر تجي تعمل séance du botox وتمشي من بعديك ترجع تخدم على روحها. Pour te dire que c'est un geste اللي هو il est très facile, il est très simple et les suites kiff kiff. Donc on fait des petites injections, donc ça, on utilise تبدا une aiguille تبدا صغيره على الاخر اقل من الانسولين ونزرقوها في العضلات اللي نحبوا ندخلوهم. L'injection هذه ما نصحقوش باش نعملوا بنش sauf ou dans le cas où les patients يبداو très sensibles وما يحبوش الزريرق. Donc on peut faire mettre une crème anesthésiante قبل. Donc من بعديك la patiente باش تروح على روحها. Bien sûr فما حاجات لازم تعملهم حاجات ما لازمش تعملهم. Par exemple il faut pas masser la zone وين زرقنا البوتوكس. خاطر البوتوكس نزرقوا في بلايص معينين ما نحبوش لو برودوي يديفوز في بلايص اخرين. يمشي نجم il peut entraîner des effets secondaires خاطر كي يمشي il agit على d'autres muscles. ما يلزمش تبس pendant 4 heures. Il faut éviter la chaleur, السخانه البرد. ما تمشيش تعمل حمام بعد ما عملت بوتوكس. ما تمشيش تعمل une activité sportive après. Donc نعرف حتى الدونتيست ما يلزمش تمشي له بالطبيعه كي تزرق معناتها en fait c'est le comblement اكثر ولا البوتوكس كي نعملوه في البارتي اللوتانيه. Il faut pas faire des soins dentaires mais كي نعملوا le tiers supérieur il y a pas de problème de faire les soins عند الدونتيست. يعطيك صحه دكتوره. باش نكملوا معاك دقيقه بركه تو سويت العصر. توا وقت صلاة العصر في مدينة تونس. تفضل. Donc dans les suites الباسيون كي باش يخرج تنجم تبدا فما شويه حموريه في البلايص نتاع الانجكسيون شويه نفاخ. 20% des patients ولا des patientes ينجم يجيهم شويه وجيعه في راسهم qui est très gérable avec du paracétamol. Donc والeffet du botox مش باش يظهر tout de suite. معناتها الباسيون تتحرك لي موسكل نتاعها تلقش عليه ما عملت حتى شيء. ابارتيغ من 3 يوم باش تحس اللي كي تجي باش تحرك لي موسكل اللي زرقناهم باش يبداو معناتها تروف دو مال تحس يتحركوا بالسيف. اي في بعد 15 يوم سي ليفي ماكسيمال هذاك وذاك علاش ترجع للطبيب نتاعها باش يشوف الريزولتا ايفونتويلمون اذا كان نستحقوا باش نعملوا دي روتوش وقتها. من بعديك ليفي باش يقعد 3 اشهر 6 اشهر. يا اون فاريابيليتي علاش على خاطر تو ديبون دو موسكل. على قد ما الموسكل يبدا تونيك وقتاش نلقاو الموسكل يبدا هكا موسكلي معناتها عند العباد اللي يحركوا برشا يحكيوا برشا بوجههم يسون هيبرتونيك يحكيوا ساعات حتى اليتا دو روبو تلقاهم مكبش هكا نازل على حوايج ولا متعجب وكل. دونك هذوكم عباد اللي هما حتى كي يبداو عاملين لا توكسين باش يحاولوا يحركوا الموسكل باش يعملوا كيما لاكيني معناتها كوم سي خاطر نحنا في بدنا حاجه ما تخدمش كي تولي ما تخدمش البدن يحاول باش يرجعها تخدم. اي سي بور سا كو ليفي دو بوتوكس يتنحى. دونك ليفي هذا كيما قلت لك على قد مش كيما انسان زرق اول مره مش كيما انسان مستانس. على خاطر على قد ما تعاود على قد ما الريزولتا باش يقعد اطول مده. حاجه اخرى يا دي باسيون تقول لك دكتور ما نحبش نزرق البوتوكس خاطر كان باش نوقف وجهي باش يرجع اخيب معناتها وجهي باش يترهل اللي غير باش يكثروا. يا با سيت نوسيون راهو انت ديجا قعدت 6 اشهر المسكل نتاعك ماكش تحرك فيه دونك امبوسيبل باش لي غير يرجعوا اكثر. معناتها ديجا كوم سي تو ستوب معناتها وقفت الوقت بوندون اون بيريود. دونك عمره ما الوجه يعاود يترهل. ولا كي نعملوا نحنا اون كومباريزون قبل البوتوكس وبعد ما وفي ليفي دو بوتوكس نلقاو 20% دو ريد يبداو اقل معناتها مهذبين خير. حاجات هذه دكتوره في لي موسكل فما شكون قال في الميكرو تروتوار اللي افورس انك تزرق البوتوكس لي موسكل نتاع الوجه باش يخفوا ولا يضعفوا ولا النشاط نتاعهم باش يقل. دوكو نهار اللي توقف الزريرق لي موسكل هذوك ما عادش باش يعملوا ليفي نتاعهم. لكن انت ديما تزرق فيهم تنشط فيهم سي كوم سي تنشط فيهم الزريرق هذوكم مش تنشط فيهم تبخل فيهم بلوتو. اي فوالا ما هو ديك شنو في مش اليوم يزك تنشطهم تبخل فيهم. يسالوا اسكو صحيحه الحكايه نتاع المسكل هذا ولا لا؟ انا كيما قلت لك هو لي انجكسيون دو توكسين بدات من عام 2003. من 2003 لتوا عملوا دي زيتود معناتها دراسات علميه شافوا اسكو المسكل باش يلفا ساتروفي معناها يقصد في الفوليوم ينقص في الفوليوم تاعو بيسكو يقعد دي بيريود ما يتحركوش. ما فماش سيت نوسيون تبارك الله نحنا بدلنا معناتها يسو ريستور دون مانيير تو تافي نورمال. ما فماش الحكايه هذيك. يعطيك الصحه دكتوره. دونك كملنا مع لا ما كملناش باش نحكي على حاجه مهمه برشا على خاطر توا مالوغوزمون قاعدين نشوفوا في العباد كي سي ديريج فيغ دي نون ميدسان على اساس انهم سي دي سبيسياليست معناتها اون استيتيك ميديكال. اون نو بو اتر سبيسياليست اون استيتيك كو اون ايتون ميدسان. دونك يمشيو شي دي نون ميدسان ils font des injections
injection de Botox. راهو c'est très grave على خاطر la toxine quand elle est bien faite c'est vrai que le résultat يبدا باهي mais إذا كان l'injection تبدا تعملت la quantité ماهيش معناتها c'est pas la bonne quantité والا l'injection ماهيش في البلاصه اللي لازم تصير فيها l'injection il y a des effets secondaires ينجموا يصيروا نجم انسان يحويل بالبوتوكس ينجم حاجب يطلع بارابور لحاجب واحد اخر معناتها يوليو يا اون اسيمتري واحد كيغزر روحه يلقى روحه اسيمتريك كيف ينجم حتى معناتها الباسيون يولي ان اسبي فيجي معناتها يولي ما عادش عنده حركه نحن البوت سي با دو فيجي لا بيرسون باش نحاولوا نقصوا من الاكتيفيتي نتاع لي موسكل توت ان غاردون لو باسيون معناتها سون اكسبريسيفيتي معناتها ينجم يعبر مي مش يعبر دون مانيير اكزاجيري. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. شويه اخر باش نكملوا نحكيو على الكومبلو باش نحكيو على الكومبلومون. دونك اذا كان عندكم اسئله في الموضوع نتاعنا اليوم اللي هو البوتوكس والكومبلومون تنجموا تطلبونا على 31 380 الف. بحدنا دكتوره سناء بوشويشه سيد طبيبه امراض جلديه ومختصه في طب التجميل والعلاج باللازال. اذا كان تحبوا تسالوها تكلمونا على الكومبلومون. اذا كان تحبوا تسالوا في الموضوع هذا تنجموا تطلبونا على 31 380 الف. بحدنا الدكتوره بوشويشه باش تجاوب على تساؤلاتكم الكل. كنا نسمع فيهم الدكتوره كل واحد وشنو عطاء لي زون اللي نزرقوا فيهم الحاجات هذوما. فما شكون قال لك راهي تو وين طلعت التكنيك هذه هي معناها قديمه وانت تحكي لنا وقتاش طلعت ووقتاش جات. وكل واحد يقول لك شنو هو البرودوي اللي في وسطه هذا اللي باش يزرقوا اسكو افيكاس والا لا، اسكو بعد فيه ديزيفي انديزيرابل والا لا، شكون العبد اللي نجم يزرق والا لا، وقتاش نجموا نزرقوه. دونك الحاجات هذه كل باش تحكي لنا عليها انت تو. ما قبل هذا نبداو البوتوكس الساعه الساعه باش نبداو نحكيو على دو تكنيك en général. Donc بالنسبة البوتوكس والكومبلومون هما زوج تقنيات تجميليه مختلفين تماما على بعضهم، مي ديما تصير اون كونفوزيون بيناتهم. العباد ما تعرفش شنو هي الكومبلومون يعمل وشنو هي لا توكسين بوتولينيك تعمل، على خاطر هما الهدف نتاعهم واحد، هو انه باش نحاولوا اون امبيلي لي جون اون راجوني لي موان جون توت اون غاردون ان اسبي ناتوريل. على خاطر سي تري امبورطون باش واحد يل سو سون بيان دون سا بو، ما يبداش ديفيغوري معناتها كي يغزر روحه في المرايه يسو ريكوني مزيان وصغيرو. فوالا دونك نبداو بالبوتوكس. وفات البوتوكس هو سي ان نون كوميرسيال نتاع لا توكسين بوتولينيك. parmi tant d'autres il y a plusieurs marques نقولوهم شنو في لا توكسين بوتولينيك. دونك توكسين هذيا هي ماده مصنوعه عن طريق بكتيريا. المادة هذه نستعملوا فيها من عام 1970 في المشاكل نتاع العضلات، في المشاكل نتاع العباد اللي عندهم مشاكل في العينين بليفاروسبازم، حتى عند الصغار زاد العباد اللي ما يعرفوش فما امراض عند الصغار مشاكل عضلات نستعملوا فيها لا توكسين بوتولينيك. وصار الاكتشاف نتاعها في الاستيتيك دون مانيير فورتويت، وابارتير من 2003 بدا الاستعمال نتاعها في اون ميديسين استيتيك. دونك نحن نعرفوا اللي في الوجه نتاعنا عندنا برشا عضلات، العضلات هذيا باش تخلينا نجموا نعبروا على فرحه، على غش، على كي نبداو نتعجبوا فا سوليسيتي سارتان موسكل، كي تبدا حاجه مش عجبتنا، كي نضحكوا، كي نبداو متفرهدين. دونك تو سا فا سو ريبركوتي على الجلده. فما بعض العضلات كي تتحرك باش تعمل تجاعيد حركيه اللي هما تجاعيد باش يظهروا كي نحركوا الموسكل ويرجعوا اليتا دو روبو وقت يرجع الموسكل ما يتحركش باش يتنحاو هالتجاعيد الحركيه هذيا. دونك نحن البوتوكس شنو باش يعمل؟ باش يجي في وسط العضله وباش يرخيها، باش ينقص من التقلصات العضليه نتاعها. خاطر نحن كي نحبوا نحركوا ان موسكل العصب يعطي ان ميساج للموسكل باش يتحرك. دونك هو البوتوكس سافا بلوكي لو ميساج اللي يتعدى من العصب للموسكل حتى كي نحبوا نحركوه نوليو ما عادش نجموا نحركوه. البلايص اللي نزرقوا فيهم البوتوكس دونك البلايص سي بلوتو في الوجه، الثلث الفوقاني نتاع الوجه، وزاد كيف نزرقوا له تنفسروا كيفاش. دونك في الثلث الفوقاني عندنا كي نتعجبوا نهزوا حواجبنا ويظهروا تجاعيد افقيه في الجبين. كي نتغشوا ولا عباد اللي تبدا ناقصه نظر ولا تبدا مركزه ولا شمس قدامنا نوليو نقرنوا حواجبنا ويظهر خط في الوسط يبدا فيرتيكال. كي نضحكوا برشا باش يظهروا التجاعيد يبداو 3 ولا ساعات اكثر في الكوام تاع العينين وقت الضحك. دونك نحنا كي باش نزرقوا البوتوكس في العضلات هذوما اون فا اجير على التجاعيد الحركيه هذيا. في النص الوتاني نتاع الوجه لي زانديكاسيون اقل من الثلث الفوقاني، على خاطر ينجم البوتوكس ينجم il peut modifier la mimique de la personne. كيما نعرفوا نحن البارتي الوتانيه فيها الفم نتاعنا ناكلوا بيه، نضحكوا بيه، نتكلموا بيه. دونك il faut pas modifier la mimique de la personne. les indications شنو هو؟ باغ اكزومبل العبد كي يبدا يضحك يظهر الغاب نتاعو، on appelle ça le sourire gingival. فما دي بوان انجكتي باش نحيو الحكايه هذيا، كي يضحك يولي الغاب ما عادش يظهر.
فما عباد الوجه نتاعهم يبدا يظهر كوش عليه سمين من اللوطه خاطر عندهم الميسكل نتاع المضغه اللي هما موجودين على اليمين وعلى اليسار يبداو تونيك سورتو العباد اللي يبداو ينزلوا على سنيهم في الليل يقوموا في الصباح يبدا زروسهم يبداو يوجعوا فيهم دونك الميسكل نتاع المضغان ولا اللي يمضغوا برشا اللبان شو قلنا كان شبه سبيغراف فوالا دونك سا هيبرتروفي لو موسكل هذايا اللي هو يعطي ان اسبي دو فيزاج كاري دونك اون بو انجكتي الموسكل هذا بور افيني لو فيزاج والا العباد اللي ينزلوا برشا على سنيهم باش يوليو ما عادش ينزلوا خاطر يقلق برشا سنين كيف الدقنونه فما عباد عندهم ان اسبي كل القشره نتاع البرتقانه اون ابل سا اون بو دورانج كي حاجه ما تعجبناش نبداو نعملوا اون سونساسيون دو ديغو اللي هي الظهر الدقنونه تبدا اون بو دورانج دونك اون بو انجكتي البوتوكس راديكا كيف في الرقبه في التجاعيد نتاع الرقبه ابار لي انديكاسيون نتاع التجاعيد البوتوكس زاد كيف il trouve son indication العباد اللي تعرق برشا كو سوا في الابيتين في اليدين ولا في الساقين ان مود داكسيون ديفيرون il va pas agir على لي موسكل وقت باش نزرقوها في المشاكل نتاع التعرق دونك باش يحاول باش يخلي العبد بوندون اون بيريود يرتاح من العرق اللي هو يقلق برشا عباد. باهي دكتور يقول القائل اسكو فما بلايص ما نجموش نزرقوا فيهم والا اسكو تو تيب دو بو ينجم يزرق البوتوكس والا لا؟ باهي بيان سور هو الباسيون كي يحب يزرق لو بوتوكس il doit consulter avant ما يجيش باسيون يجي اي دكتور نحب نزرق بوتوكس باف الميدسان يزرق له دونك يلزمنا اذا كان فما دي كونتر انديكاسيون نسالوا عليهم المريض باغ اكزومبل امراض المناعه الذاتيه لي مالادي اوتو ايمون العباد اللي عندهم مشاكل نتاع حساسيه باغ اكزومبل زرق البوتوكس وعمل حساسيه العباد اللي ياخذوا لي تريتمون اللي يجريو في الدم دونك يفو اريتي افون بيان سور المراه الحبله المراه اللي ترضع يفو ديفيري لانجيكسيون ما نجموش نزرقوا عند المراه كي تبدا او كور دو لا غروسيس ولا كي تبدا ترضع معناتها يا بليزيور كونتر انديكاسيون اللي الطبيب باش يلوج عليهم وكانهم موجودين بيان سور اون في با لانجيكسيون دو بوتوكس. يعطيك الصحه دكتوره مازلنا باش نكملوا نحكيو معاك من توا حتى الاربعه نتاع العشيه اذا كان تحبوا تسالونا على الموضوع نتاعنا اليوم اللي هو البوتوكس والكومبلومون تنجموا تطلبونا على 31 380 الف ما تبعدوا ورجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى الاربعه نتاع العشيه توا ماضي 3 و29 دقيقه بحضينا الدكتوره سناء بوشويشه الصيد طبيبه امراض جلديه ومختصه في طب التجميل والعلاج باللازير. اليوم نحكيو على البوتوكس والكومبلومون كنا قبيله شويه حكينا على البوتوكس باش نحكيو دكتوره على الكومبلومون اللي هي زي تقنيه واحده اخرى تجميليه مستعمله برشا ويستعملوا فيها معناها الناس الكل كنساك رجال اي دونك بالنسبه للكومبلومون باش نحكيو على الكومبلومون الاسيد هيالورونيك دونك قبل ما نحكي على الكومبلومون باش نحكي على الاسيد هيالورونيك اللي هو مكون طبيعي موجود في الجلد نتاعنا موجود عند الحيوانات وفما بعض البكتيريات اللي تنجم تصنعوا واي اوغوزمون الاسيد هيالورونيك هذا ما فيهوش اون سبيسيفيسيتي ديسبيس معناها كيما الاسيد هيالورونيك اللي عند الحيوان كيما اللي عند الانسان كيما اللي البكتيري هذه اللي تنجم تصنعوا سي نفس النوعيه دونك دوكو ما فماش ان ريسك امبورطون داليرجي خاطر تبدا حاجه مختلفه تنجم تعمل اليرجي. الاسيد هيالورونيك مالوغوزمون بالعمر يبدا ينقص بشويه في الجلد نتاعنا من عمر 25 وقت اللي نخلطوا ال 50 سنه 50% من الاسيد هيالورونيك ديجا مشى على روحه وتنحى ديك علاش يولي الوجه يتسيح يظهروا لي بتيت كاسور لي ريدجول لي ريد دونك اوغوزمون معناتها فما شكون طلع بالفكره باش نصنعوا الاسيد هيالورونيك اترافير اون بكتيري دونك سي اون فيرمونتاسيون بكتيريان اللي باش تصنع الاسيد هيالورونيك هذايا واللي باش يتم الحقن نتاعو في البلايص اللي يبداو الاسيد هيالورونيك باش يعبي بلايص فارغين معناتها اي بلاصه تبدا محفوره باش نطلعوها الفوق بلاصه ناقصه فوليوم باش نزيدوا فيه فوليوم دونك هوني نفهموا اللي سي ان ميكانيزم داكسيون توتالمون ديفيرون على البوتوكس. بي لي انديكاسيون كيفاش نزرقوا كيما البوتوكس بالنسبه ماذا بيا نحكي على لي انديكاسيون قبل ما نفسر كيفاش تصير عمليه التزريق نتاعو دونك لي انديكاسيون فما عنده 4 انديكاسيون الانديكاسيون الاولى هي ابوت انتياج اي انتي فييسمون خاطر كيما نعرف الوجه نتاعنا بالوقت باش يظهروا التجاعيد فما دي فوليوم باش نقصوا كسوا في لي جو ولا لي ليفر يوليو بلو مانس لو فال دو فيزاج ما عادش يولي مرسوم بالكدا معناتها يولي مترهل افيك دي باجو وكل شيء دونك البوتوكس نجمو نزرقو في سيغتان في بلايص معينين كسوا في لي جو باش نرجعوا ان فوليوم كي ايتي بيردو افيك لو طون والا دي ليفر اللي ظهروا فيهم التجاعيد اللي بداو الافقيه فوق دونك ولا ليفر ولا تماس دونك نزرقوا الكومبلومون في لي ليفر نحسنوا لو فال دو فيزاج نجمو نزرقوا حتى في لي دو دي مان في الديكولتي دونك باش نحاولوا نرجعوا عوامل تالي. لا دوزيام انديكاسيون هي ابوت مورفولوجيك فما دي جون
ماهمش كبار معناتها à partir de l'âge de 25 ans تبدا elle est complexée par la forme de son nez par exemple تبدا عندها une bosse في خشمها مقلقتها برشا والا تلقى لي سيرن كرو معناتها التحويقه في العين غارقه دونك نجموا نزرقوا الكومبلمون راديكال باش نحيو التحويقه pour donner un regard يبدا moins fatigué كيف تنجم par exemple وحده تبدا عندها لي جون تاعها ناقصين شويه يبداو ديزارمونيو avec وجهها دونك نجموا نزيدوا شويه un peu de volume tout en gardant toujours un aspect naturel chose la plus importante معناتها مانيش نبدلوا في الوجه نتاع العبد mais juste باش نزينوا فيه la troisième indication هي pour les cicatrices معناتها les cicatrices المغارقين المحفورين que soit des cicatrices نتاع حب شباب les cicatrices نتاع البوزوغار ساعات عباد مساكن يبدا بوزوغار عندهم البلايص محفره في وجهها والا دي cicatrices post traumatique انسان تجرح ولا صار له ان اكسيدون ولا حاجه دونك cicatrices محفره نجموا نزرقوا لو كومبلمون باش نطلعوا جلده وتولي لو ميم نيفو كو جلده افوازينه وفي لي cicatrices efficaces معناتها تنجم تنحي cicatrice complètement تبدا محفره معناتها كي تبدا محفوره باش نطلعوا في التحفيره باهي quatrième indication هي l'hydratation معناتها باش خاطر الاسيد هيالورونيك ابار انه باش يعبي بلايص فارغين عنده لو بوفوار انه يلكاب دو لو معناتها يعيط للماء دونك نحن نجموا نزرقوا سكون ابل لي سكين بوستر هذوما اللي هما يبداو مختلفين شويه على الاسيد هيالورونيك اللي باش نعبيو به باش يكون كيما لي بانج في وسط الجلده اللي هي باش تعيط للماء اي دونك كونت اون بو كي تبدا هيدراتي اون بروفوندور تبدا بولبوس اون سيرفاس اي اكلاتونت دونك هذوما جينيرالمون لي 4 انديكاسيون لا باسيونت وقت اللي تجيك تنجم تجيك باغ اكزومبل تقول لك جي مي ليفر كي سان مانس نحب نكبر فيهم شويه ولا لي جون نحب نزيد فيهم تجي افيك اون انديكاسيون بيان بريسيز ولا فما دي باسيونت كي تجيك تقول لك نظهر وجهك واش عليا ديما يقولوا لي العباد شبيك ديما تاعبه والا شبي وجهك طايح برشا يلي غولاشي والا شبيك ديما صعيبه تظهر هكا معناتها متغشه وكل سي دي اكسبريسيون معناتها دي اسبي كي نرفليت با لا بيرسوناليتي دونك فما دي بوين نزرقوهم بالكومبلمون اللي نبدلوا بهم الاسبي هذايا نيجاتيف اللي نجم يعطيه الوجه نتاع المريض فما شكون يجيك وتقولوا ليه ها لاباس عليك ما تستحقش بيان سور وقت اللي هو وقت اللي معناتها ان باسون il s'adresse à un spécialiste de la santé qui est connaisseur le médecin il doit orienter la demande معناتها مش تجيك باسيون تقول لك نحب جو فو افوار لي ليفر نتاع فلانه الفلانيه والا جو فو افوار لي جون نتاع هذيك وانت تقول لها وي اي فازي اون فا انجكتي نو نحن اون دوا اورينتي لا دوموند معناتها هي ما تعرفش تقول لك تنجم تجي مزيانه عليا من بعديك تجي زرقاء لها تولي لي ليفر يبداو ماهمش اون هارموني دونك نحن هوني الميدسان بلاصتو انه باش يفهم المريض شنو هي الحاجه اللي نجم يعملها شنو اللي ما نجمش يعملوا وبيان سور اون ريفوز دي دوموند كي تبدا دي دوموند سورتو دي بيرسوناليتي يبداو psychologiquement qui sont pas stables اليوم تحب حاجه غدوي كتقول لك لا ما عجبتنيش دونك يفو فريمون معناتها جيري لا دوموند ونحاولوا باش اون كونساي لو باسيون دونك كونسلطاسيون هذه كيف باش نعملوا فيها نشوفوا لي كونتر انديكاسيون معناتها شنو هي الحاجه اللي باسيون ما نجموش نزرقوا لهم الكومبلمون كيف امراض المناعه الذاتيه كيما البوتوكس المراه اللي ترضع ولا المراه اللي حبله بعض الامراض الالتهابيه كسوا كيما لا ساركويدوز هذوما عباد يعملوا كعابر دي غرانيولوم كور اترونجي معناتها يعملوا كعابر كي نزرقوا اي حاجه تبدا اترونجير دونك ما نجموش نزرقوا لهم الكومبلمون والا العباد يبداو عندهم مشاكل في سيلان الدم معناتها عندهم امراض في الدم تخلي انه الدم تاعهم يجري برشا Donc, généralement, c'est des contre-indications. La femme a des contre-indications relatives. T'as des patients, par exemple, ont une infection, fait le blas, les choses qu'on fait. Donc, quand on noir, t'as l'infection, on va dire qu'en un deuxième temps, on peut injecter le complément. Qui fait tirer la tazrir. Je crois que quand on a le botox, نجم تعمل في البوست دي déjeuner تاعها تنجم. Donc, كيف ça peut se faire في البوست déjeuner. Bien sûr, هي أهم حاجة c'est معناتها d'analyser le visage ونعرفوا شنو باش نزرقوا له. هذيك أكثر حاجة تاخذ وقت. بعديك التزريق ça prend pas de temps donc التزريق سواء عن طريق يصير بالزريقه والا اترافير بالكانول هذه سي كوم ان تيوب يبدا بلاستيك اللي هو الي اتروماتيك معناتها ما يحلش العروق من داخل ما يدخلش في وسط العروق ما يخليش دي بلو ما يوجعش دونك الكانول هذه توا معناتها ولينا نستعملوا فيه بريسك ليغوي ولينا ما عادش نستعملوا فيها برشا على خاطر فما دي زيفي سكوندير ينجموا يصيروا اذا كان برودوي دو كومبلمون يجي في وسط عرق دونك هذاك علاش دونك سيريا بالكانولا بالايغوي دونك اون في لانجيكسيون بعديك لا باسيون تقولوا لها تبعد عسقه انا ما تعملش سبور معناتها دي حاجات ما لازمش تعملهم دويت ما لازمش تاخذهم تو سكي انتي كواغولون اس بي جي ولا حاجه ما لازمش تاخذوا ومن بعد دونك لي في الي ديريكت مش كيما في البوتوكس ياخذ وقت دونك هوني لي في الباسيون باش تشوف بلاصه كانت محفوره وطلعت ولا ان فولوم
تنقص وتملي. Mais le résultat final c'est après 15 jours à un mois. Donc نعاودو نشوفوا la patiente pour voir le résultat et éventuellement كي باش نزيدوا un peu de volume نجموا نزيدوا. باهي وقداش الدوري نتاعو الانجكسيون هذه قداش تقعد؟ au fait tout dépend de l'acide hyaluronique. على خاطر فما برشا انواع في كل لابوراتوار عامل plusieurs types. معناتها فما الانواع اللي تنفخ برشا، فما الانواع اللي ما تنفخش برشا معناتها يبداو متوسطين ما همش كبار برشا. دونك تو ديبون دو لانديكاسيون. دونك نحنا يشد من شهرين ل 18 شهر. شهرين سي لي سكين بوستر اللي يعملوا ايدغاتاسيون، وجينيرالمون لي برودوي دو كومبلمون من 6 شهور حتى شي 18 شهر. تقولي علاش ما نعملوش العباد الكل نتاع 18 شهر باش يقعد مده طويله؟ باغ اكزومبل او نيفو دي سيرن ما نجموش نزرقوا دي برودوي اللي نعملوا بهم الفوليوم في لي جو والا في لوفال، على خاطر باش يكعبر لو برودوي باش يعمل ان ايفي تري انستيتيك. دونك انت والزون انت والنوعيه نتاع الجلده هذيك هو يخلينا باش نستعملوا ان برودوي ولا نستعملوا ان اوتر برودوي. دونك لو شوا سا فا ديبوندر دو لا زون كيما قلت لك من شهرين ل 18 شهر. وساعات فما دي برودوي كي نزرقوهم هو باش يحفز معناتها لاسيد هيالورونيك اللي زرقناه باش يحفز على صنع لاسيد هيالورونيك نتاع العبد هو بيدو. ودونك ديجا ساعات نعملوا ان كومبلومون يقعد لي في نتاعو خاطر ديجا جلده ولات هي تصنع وحدها اكثر اسيد هيالورونيك ومليت البلاصه من غير ما نقعدوا نجموا نعاودوا الكومبلومون. بالنسبه لي سكوندير اللي قاعدين نشوفوا فيهم برشا مالوغوزمون تافيكا. دونك لا سور كوريكسيون سي ليفي معناتها اكثر حاجه خايبه هو انه انسان يبدا يعبي بلاصه اكثر من اللي يلزمه معناتها. دونك تلقى سوا دي ان اسبي دو بوش دو كانار ولا تلقاها بوبي دو سير معناتها وجهها يبدا كله مغفي يقول لك واش عليها اي لا مشحوط فوالا دونك تبدا دونك لا سور كوريكسيون سي با بيان. فما ساعات كيف يبدا لو برودوي ماهوش مزرق في البلان اللي لازم يتزرق فيه نجم يكعبر اون سيرفاس يعمل كعابر تري ديسغراسيوز وبالطبيعه فما دي زيفي سكوندير يخوفوا على الاخر. هذاك علاش لازم الانسان باغ اكزومبل ينجم يلط في بلاصه نتاع جلده تموت اذا كان البرودوي جاي في العرق والا فما دي جون كي اون بيردو لا فو معناتها ما عادش يشوفوا سويت ان كومبلومون. دونك سو ني با ان اكت انودان il faut s'adresser للطباء اللي مختصين في الكومبلومون اي با شي نابورت كي. جوست سؤال اخير دكتوره خاطر عندنا تليفونات. فانا عمر نجموا نبداو نعملوا يا اما بوتوكس والا كومبلومون. الكومبلومون ما فماش عمر. à partir de l'âge de 25 ans bien sûr on va pas combler une mineure معناتها لازم تكون كبيره. à partir de 25 ans كي تبدا باسيونت متقلقه ولا حاجه نجموا فيه لو كومبلومون. لا توكسين بوتولينيك تو ديبون بالحركه نتاع العبد. فما عباد 25 ans تلقاها ديجا بدات لي ريد بداو يتحفروا دونك نبداو بكري. فما عباد لاج دو 50 ans تلقاها ما عندهاش دي ريد ديكسبريسيون ولا با بوزوان دانجكتي معناتها انت سي او كا بار كا. الحاجه اخرى بربي لي باسيونت كي سادريسو ميدسان ويعملوا لهم دي انجكسيون يلزمهم يكون عندهم كيما ان كارني دو بوتي فيه لو برودوي كي ايتي انجكتي لا زون وقتاش خاطر سي دي ايتيكيت دو تراسابيليتي سي كوم ليدونتيتي دو لا بيرسون معناتها ماذا بي حتى كي باش يبدل الطبيب او موا يعرف شنو زرق له قبل خاطر فما دي برودوي ما يمشوش مع بعضهم. يعطيك صحه دكتور على التوضيحات هذه الكل. اليوم موضوعنا هو الكومبلومون والبوتوكس. اذا كان تحبوا تسالونا تكلمونا على 31 380 الف. بحضرنا الدكتوره سناء بوشويشه سيد طبيبه امراض جلديه ومختصه في طب التجميل والعلاج باللازير. ومعنا اول تليفون معنا سلمى من مقري. Par contre عندي le double menton. Donc est-ce que il faut une opération ou là c'est juste une esthétique. دونك بالنسبه لوقتاش نبداو في البوتوكس ابارتيغ دو ماما وفما تجاعيد حركيه اللي تبدا ظاهره ومقلقه المريض بيان سور مش واحد يبدا عنده تجاعيد مش متقلق ما يعملش بوتوكس. دونك اذا كان يبداو يوليو ظاهرين خاطر هو التجاعيد الحركيه كما زرقوهمش على بكري من بعديك باش يتحفروا ويوليو تجاعيد ثابته ويولي البوتوكس وحده اني با افيكاس معناتها لازمك تكمل بالكومبلومون باش التحفيرات هذوك نطلع فيهم. سينون ان سكي كونسيرن لو دوبل مونتون تو ديبون دو دوبل مونتون معناتها اذا كان شويه فما ديزانجيكسيون يتعملوا نتاع ان برودوي معناتها يقتل الشحم ينقص في الشحم كيف فما بالبرد فما الكريوليبو فما لا تكنيك شيرورجيكال ولا باللازر. دونك تو ديبون دو لانديكاسيون سو ني با لو كومبلومون سو ني با البوتوكس. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. معنا تليفون واحد اخر معنا هنا من صفاقس. مرحبا بك هنا. سناء مرحبا بك سناء. الو عسلامة. عسلامة لاله مرحبا بك ومرحبا بصفاقس. عايشك. Merci beaucoup. Une émission spéciale santé c'est ce qu'il manquait à IFM. Donc انا مره نبدا نتبع فيكم راه. مرحبا يا لاله مرحبا احنا فرحانين اللي انت سعيده بينا. عايشك. Merci beaucoup. Bon انا عمري je viens d'avoir 40 ans. Bon العباد يقولوا لي انا نظهر اصغر برشا معناتها اي حاجه باهيه. ما تعرف الانسان يعطي انا نعطي ثقه كلش في المرايه شو تقول لي فهمت. مي بون انا اللي مقلقني اكثر اللي هو تحت عيني يتحفروا برشا يعني بداو ملي عمري 30 فو معناتها فو نتعب وكل شيء وموا جو دور مال اون بلوس معناتها. وتلبس لونات ولا مشكله فاش
نعم تلبس دي لونات نلبس دي لونات روبوزونت يعني جوست وقت الخدمه مش نلبس فيها ديما فهمت دونك انا جو دور مال دونك تعرف الانسان ديجا كي ما يرقدش في الباهي ودونك حتى وجهه يبدا تعب تحت عينيا تحفروا بالكدا وعندنا احنا هيريديتير يعني كوتي دو مون بير عندنا شويه هكا لي بوش يبدا تحت العينين معناتها يبدا محفرين ويزيد ما بون ماهوش كزرق ولا حاجه بيان سور ابار لي ريدول كوم اللي يبداو ديكسبرسيون سي لاج معناتها ديجا انا صافي 2 ولا 3 صدقني نخمم باش نمشي مي خايفه باسكو باش نعطيك لي 3 كيستيون لي 3 سوسي اللي عندي انا في مخي باغ اكزومبل انا عندي حساسيه في المدمع نتاع العين معناتها كيف مثلا يدخل لي شويه عرق ولا يجيني شويه فوم طافي علي عيني تنفخ اسكو نجم نستعمل هذا لاسيد سون معناتها دو كومبليمون سون ريسك معناتها ما دخلوش في الحساسيه نتاع عيني اوتر شوز الكاليتي نتاع البو افيك لاج طريت ما عادش تولي فين هكا جويده تحس كانها هكا البو نتاع الوجه تخشان اسكو هذيك سي نورمال معناتها سي لاج ولا elle peut s'affiner la qualité de la peau. Et la troisième question, donc bon avec l'âge وبالشمس etc معناتها ساعات تلقى الوجه ماهوش يونيفيي معناتها ماهوش كله نفس الكولور فهمت اسكو مثلا فوق الجراند ليفر ماك تعرف بالإبيلاسيون كل شيء تجو البلاصه حتى تغمق شويه بارابور بالوجه سورتو في الصيف اسكو ça peut aider معناتها هذا l'acide ولا البوتوكس je sais pas. Et finalement, bon, puisque moi je fais beaucoup de sport, ça m'a parce que j'ai beaucoup de soucis. يقولوا ما اسمع على ذمتك اما اسمع خلينا نبداو كان مازالوا خلينا نبداو dernière question. Est-ce qu'on peut l'utiliser مش كونش في الوجه مثلا moi je fais beaucoup de sport وكما نقول انت في ماتش من الماتشات تحت ركايبي زوز ديكو نتقلق في الصيف اللي ركايبي مازال فيهم دي سيكاتريس تو عمرهم 4 سنين وما حبوش يمشيو دي سيكاتريس محفرين ولا دي سيكاتريس غامقين ما نعرفش مي تحت عليهم كما نقولوا ساقنا هكا تزلط وبعدين قعدوا هكا مارون حتى بسطهم قاعد في ركايب معناتها قعدوا هكا بلاصتهم ديما شايحه على الاخر تقول عندي اكزيما. ميرسي بوكو. اسمع وقعد اسمع الريبونس. اي تفضل دكتوره. قال دونك عندها تحويقه نتاع العين خاطر عندها الغرقه وعندها لا كونجونكتيفيت اليرجيك دونك يا با دو بروبليم نحن معناتها مش خاطر عندها اليرجي في عينها ما تنجمش تعمل كومبلمون لوتا سي دو شوز ديفيرونت دونك elle peut لو فير فما حتى مشكله. بالنسبه لي قالت لك لا كاليتي دو بو تحسها خشينه تحسها دونك هي لا بو على قد ما تلهي بها على قد ما انت تعطيها على قد ما هي تعطيك دونك يا دي سوان ابار تو سكي كومبلمون وكل شيء فما دي سوان ابليكي براتيكي كوتيديانمون باش الجلده نتاعنا يلزم لي كرون سولير يلزم بوماضه مرتبه دونك فما دي سوان زاد تو ديبون من البروبليم نتاع الجلده دونك هذا الكل بور اميليوري لا كاليتي دو لا بو سينون بور اميليوري الجلده سي با لو كومبلمون نجمو نعملوا سكين بوستر اللي قلت لك عليه بور هيدراتي باش يعطي ان اكلا اون سورفاس كيف نجمو نعملوا لي سيونس دو ميزوثيرابي او دو بي ار بي بور اميليوري لا كاليتي. قالت لك الا دي تاش elle veut unifier le temps donc le comblement ne va pas unifier le temps فما دي d'autres procédés نعملوهم باش نفتحوا البلايص الغامقين في الوجه وبيان سور elle doit appliquer l'écran c'est très important تحمي روحها من الشمس وقالت لي سيكاتريس اللي عندها في الركيب نتاعها راهو نحن قلنا لو كومبلمون الى جي على سيكاتريس المحفره باش يطلع في بلاصه غارقه دونك لي تاش مارون انا عطستهم ضحكوا Donc, le fait عندها des cicatrices marron في ركايبها il faut appliquer des crèmes éclaircissantes وديما الهيدرات قد كنحسهم شايحين donc il faut hydrater. باهي يعطيك الصحة دكتورة الله يخليك. نمشيو لتونس معنا لطيفة. مرحبا بك لطيفة. عسلامة. عسلامة لاله مرحبا بك. يعيشك عسلامة دكتورة. مرحبا. يعيشك بالله أنا امرأة عمري 57 سنة. حبيت نسألك جست فما حاجتين معناها وجهي فيها معناها نوع الحساسية فهمت كوا ما فيهش هو حساسية في النورمال أما كيف نمسو ساعات برودوي غلط وإلا سير وإلا حاجة يعمل الحمورية. وعندي جلدة خشينة جلتي خشينة بطبيعتها ودونك عندي برشا اللي يريد فوق بين عينيا بين حواجبي وفي فمي وفي الواحد اسكو معناها ما نخافش نعمل والا نخاف فهمت هذا السؤال اللي مخوفني.
دونك ديما لا باسيون ديما تبدا متخوفه تقول لك نخاف نجي نصلح نهلك. دونك هوني لازم سي لو شوا معناتها واحد انسان يختار طبيب عنده ثقه فيه باش هو الطبيب يعملوا الحاجات اللي يمشيو مع الكاليتي دو مع النوعيه بالطبيعه. فهمت؟ دونك هوني لي بتيت ريدو اللي تحكي عليها داير بالفم هذيك سا بو اتر يا باللازير سي دو فراكسيوني يا بالكومبلومون ريغلو باش نحيو التجاعيد هذوكم. التجاعيد الحركيه افيك لا توكسين بوتولينيك كما قلنا، وراهو كي تبدا ما فماش مشاكل معناتها تقلق. لا توكسين كونت دي بيان فات لي سويت ال سون تري تري سامبل ما فما حتى مشكله. الحساسيه اللي في وجهها قالت لك وجهي حمار سويت تعمل سير ولا ان برودوي يا با دو بروبليم، فما دي بو كي سون رياكتيف مي لي برودوي هذوما ما يقلقوش عاده كسوا كومبلومون ولا توكسين بوتولينيك. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكش الاربعه نتاع العشيه. تنجموا تكلمونا على 31 380 الف. اليوم نحكيو على البوتوكس والكومبلومون بحذنا الدكتوره سناء بوشويشه السيد طبيبه امراض جلديه ومختصه في طب التجميل والعلاج باللازر باش تجاوب على تساؤل.